Coco. Coco, come. Come on, try. خلينا نروح على الدكتور. Oh, you're so ليش wet. نفسي عم تلعي وبس بدي شي بحبوب العين وخلصنا. تعالي على Ah, Coco. تعالي بدي عين. شو يا ركان الحلو؟ شو يا حلو؟ Let's try you. You're wet. احمد، ممكن تحمله؟ لعيت نفسي. من وين طلع ال baby هلا؟ هدول عم يعملوا بروفا لشي ما عم استوعب. حنان خانم، خلينا نشوف الموضوع من ناحيته الإيجابية. مستحيل تكون عايدة خانم جايبة ال baby. يعني لو عايدة خانم كانت حامل كنا عرفنا. شو كأنك كنت تغيب عن دروس العلوم بالمدرسة؟ طبعا مو معقولة إنه عايدة تكون يلي جابته. يا ترى معقولة هدول يكونوا تصالحوا وراحوا الصبح أول شيء عملوه تبنوا ولد وسموه راكان الصغير؟ إيه والله هالقصة ما عم استوعبها. Coco, you're so wet. لازم تقلقي. Oh, look at that mess. Oh. حبيبة قلبي عم بتدق. خير. All from the garden. الو، ايه حنان، تفضلي، خير شو صاير؟ خبريني لشوف. ايه خانم، شكله ما عندك خبر كأنك في baby بحضنها لعايدة. كيف؟